فقرة التغذية وككل يوم اثنين تحضر معنا مريم تكابري وهي أخصائية في التغذية. الموضوع كنا اخترناه الأسبوع اللي فات باش نحكيو اليوم عن الناس اللي تحب تسمن، اللي عندها مشاكل، اللي تاكل وما تسمنش. شنو الحاجات المواد اللي تنجم تسمنهم شويه، على خاطر زاده كيما فما ناس تحب تضعف، فما ناس زاده تحب تكسب شوي صحتها، اما ماذا بينا تكسب صحتها في الحاجه الايجابيه. صباح النور مريم. صباح الخير. مرحبا. يعيشك. اذا موضوع يظل اللي مش مساسين به برشا، الاكثريه يجيو نحبوا ريجيم، نحبوا نقصوا، واكيد احنا من خلال الفقره نتاعنا نحبوا نرشدوا الاستهلاك معناتها ونوعيوا المواطنين بالمضار من بعض المواد، والا فما حاجات نقبلوا عليها ولا نستهلكوها بصفه كبيره فيها برشا قيمه غذائيه وفيها برشا مثلا كما نقولوا سعرات حراريه. مالك يعطيك الصحه القتال. بالضبط، هو كلامك صحيح، على خاطر برشا ناس يحسبوا اللي وقت اللي باش يسمنوا ينجموا ياكلوا اللي يحبوا هما سكر وماتيغ غراس، معناتها المواد الدهنيه والمواد المشبعه هذيك خاصه. وهو هذاك الكل ماهوش باهي، راهو يلزمنا باش نزيدوا صحتنا، لازم نزيدوا صحتنا بطريقه صحيه. معناتها تكون نزيدوا بالطبيعه في الكتله الدهنيه اللي في البدن، ونزيدوا في الكتله العضليه سورتو. دونك نبعدوا على السكر بكميات كبيره، نبعدوا على المواد الدهنيه بكميات كبيره، ماكله الشاي على خاطر هذاك راهو ينجم يقلق القلب، وينجم يزيد في الكوليسترول في الدم، ينجم يزيد في الشحم في الدم، وينجم حتى يعمل اضطراب في معناتها هرمون الانسولين. دونك هذاك علاش ديما ننصحوا باش نزيدوا الوزن بطريقه صحيه، ماكله تكون صحيه وخاصه فيها برشا عناصر غذائيه، خاطر الناس اللي عندهم نقص في الميزان ينجم يكون هذاك ملي هما صغار، معناتها هذاك هو البدن نتاعهم قد ما ياكلوا ما يزيدوش في الميزان، دونك نلقاو صحتهم ريقله لاباس. وفما شكون نلقاوهم لا معناتها ضعف يعني ينجم يكون تابع الحاله المرضيه والا بيريود نتاع ستريس تعداو بها، ووقتها نلقاو عندهم برشا نقص في الفيتامينات والاملاح المعدنيه اللي في بدنهم. نعم. به اليوم حاضره معنا كالعاده، جبت لنا افكار واقتراحات الحاجات اللي ونشوف التفاح معناتها حاجه باهيه برشا، مهم برشا نعرفوا الغلال مهمه برشا نستهلكوها، لكن يظهر لي انت التفاحه اليوم انفلوبي، يظهر لي مقليه. شنو هي حكايتها التفاح هذايا؟ هو باش جوستومون انا جبت لنا اكزامبل نتاع التفاح على خاطر باش ننصح سورتو الناس اللي يحبوا يزيدوا في الميزان باش يزيدوا 500 حريره حسب التقريب يوميا على معناتها لابور نورمال. يعني هو الانسان العادي باش ياخذ بين 1800 و 2000 حريره، باش ينجم يزيد في الميزان يلزم يزيد عليهم 500 حريره يوميا، معناها كل يوم 500 حريره باش ينجم يزيد 500 غرام في الجمعه. معناتها نحسبوا على شهر باش يزيد حسب التقريب 2 كيلو. دونك 2 كيلو بالنسبه للانسان راهو ناقص في الميزان باش يظهروا بالكدا عليه. بالضبط. انا هوني عطيت زوز اقتراحات، حبيت نفسر كيفاش يلزمنا ناكلوا الخضره والغله نتاعنا. باش نجموا نزيدوا في الميزان يلزمنا نقصوا في الماكله اللي هي تكون كميتها كبيره وما تعطيش حرارات، كيما التفاح باغ اكزومبل كي بدنا في حسب تقريب 50 سعره حراريه. معناتها بالقشره نتاعها بالالياف اللي في وسطها، هذيك كيف ناكلوها راهي باش تشبع برشا، وبالتالي ما عادش باش تخلينا نزيدوا ناكلوا بعدها. نعم. بالعكس كي نطيبوها كعبه التفاح تولي فيها حسب تقريب 170 سعره حراريه. شوف قداش تزيد، تتهضم في ساعه وتخلينا نقبلوا باش نزيدوا لمجه اخرى بعد ساعتين 3 سوايع، معناتها ما تشبعش ياسر. دونك هوني الناس اللي يتفرجوا فينا اللي يحبوا يعرفوا باش يقول لك انا ما عادش ناكل التفاح الطيب. والناس اللي تحب تسمن بالعكس ماذا بها تبعد على الخضره والغله سورتو قبل الماكله، على خاطر باش تعبي لهم المعده نتاعهم مش باش تخليهم يكملوا فطورهم. ياكلوا ماذا بهم الديسير في بلاصه باش كان عندهم لو شوا بالطبيعه في بلاصه ياخذوا تفاحه ياخذوها طايبه. هذه كعبه التفاح هي بيدها فيها مغرف عسل وشويه زبده، معناتها بقي 10 غرامات زبده يتحطوا في بلاصه كيما نشوفوا لهنا، يتحطوا في بلاصه البولب نتاعها وتطيب في الفوق. انا في واحده بشويه قرفه نعرفوا اللي القرفه والتفاح سماغي تري بيان ايفيكتيفمون، معناها بخلاف هذاك راهو لي زيبيس يحلوا الشهيه. وني فما برشا حاجات لازمنا ننصحوا بها اللي هي هوكا احنا اليوم باش نستغلوا معناتها مريم كما قلت حلو شيء، هوكا نفهموا اللي بالنسبه للناس اللي تعمل في الريجيم تعمل العكس، وبالنسبه للعباد اللي تحب تسمن تمشي بالطريقه هذه. بالضبط. دونك شفنا اللي هوني فيها تفاح، فيها عسل وفيها زبده، ما فيهاش معناتها سكر، ما فيهاش حاجه مقليه، ماهيش مقليه طيبه في الفور. فيها القرفه اللي بالعكس هي تحل الشهيه. دونك هوني نجموا نستعملوا القرفه، نستعملوا زنجبيل، نستعملوا الفحات الكل يعني في الماكله نتاعنا. نبداو ديما نشوفوا حتى في
كي نمشيو في ريستوران ولا حاجه نلقى كل هريسه وكل جبن هذوك راهم يحلوا الشهيه نجموا نحطوهم ديما في معناتها نبداو بهم. زيت زيتونه نجموا نزيدوا معناتها الزوزه في السلطه نتاعنا. دونك ماذا بينا ديما الرمان تو وقت الرمان نجموا نعملوا سلطه فيها الرمان زيد بالطبيعه. اي هذوما الحاجات الكل راهو لازمين برشا. فما حاجات اخرين اللي نجموا نعملوهم في الماكله نتاعنا اللي هو مثلا كاس حليب. باش نعطي اكزامبل اخر، كاس حليب اللي هو معناتها عادي نشربوه الناس الكل يكون نصف دسم. بالنسبه للناس اللي يحبوا يزيدوا في الميزان ماذا بينا يكون حليب كامل، نجموا نزيدوا معاه شويه حليب مركز كسوا بالسكر والا بلاش، وشويه حليب ان بودر. معناتها الكميه باش تقعد هي بيدها، اما سعرات حراريه باش تزيد والقيمه الغذائيه باش تزيد. دونك نلقاو الكالسيوم اكثر، نلقاو البروتينات اكثر، اما بنفس الكميه. معناتها مش نجموش نقولوا لهم اشربوا زوز كيسان حليب والا كولوا مرتين افطروا مرتين ولا تعشروا مرتين. ماهوش ممكن، على خاطر هما ناس تلقاهم المعده نتاعهم صغيره في ساعه يشبعوا وما ينجموش يزيدوا في الكميه. دونك نفس الكميه اما تكون شارجي اكثر وتكون فيها اكثر سعرات حراريه. فكره باهيه برشا، حتى تنجم تكون اللمجه للاطفال هذيا، خاطر نعرفوا الاطفال تبارك الله يستحقوا باش عندهم النشاط وكل. فالتفاح هكا فكره باهيه. من التفاح نمشيو ذول البنان والشوكولا وتختين هذايا تختين كعبه الباندومي هذه الصغيره مش الكبيره. هوني حبيت نعطي اكزامبل على ال 500 حريه اللي نصحنا بهم، قلنا كيفاش نزيدوا يوميا 500 حريه. هذوما لي دو تختين فيهم 500 حريه بالضبط. دونك شنو اللي ننصحوا به؟ الخبز هذاك الباندومي معاه الزبده الكاكاويه موناء اللي هي معناتها ماهيش معروفه ياسر في تونس، اما راهي سهله باش نجموا نعملوها وحدنا. كاكاويه تتحمص في الفور، نقشروها ونرحيوها في الميكسور. فما شكون ينجم يزيد شويه ملح، فما شكون يحبها سكري يزيد شويه سكر ولا شويه عسل، وتكون هذه راهي سو كونسيرف تري بيان، معناتها تقعد بيريود طويله في نجموا نستحفظوا بها. نجموا نعملوا بها دي تختين، نجموا نطيبوا بها، نزيدوها في السلطه، نزيدوها في مثلا فطور الصباح مع يعني الحليب والرقائق ذوك نتاع الصباح. دونك لهنا مغرفتين من زبده الكاكاويه، معاهم كعبه بنان سامحني قسمتها انا على زوز، ومعها طبعا شوكولاته كحله. دونك هذوما مع بعضهم يمثلوا 500 حريه. اذا كان كل يوم نزيدوا على الماكله نتاعنا اللي هي يلزمها تجيب لنا 1800 حريه، نزيدوا معاهم معناتها لمجه كيف ما هذيا راهو باش نزيدوا في الميزان 500 غرام في الجمعه. دونك هذا ان اكزامبل. فما برشا افكار نجموا نعطيوهم معناتها اللي هما يزيدوا 500 حريه اللي يكونوا ساهلين، وفي نفس الوقت نحب نوصي يلزمهم يكونوا مغذيين. كما قلنا مهم برشا الغذاء هذا يكون متكامل. هذوما حاجات نضيفوهم خاصه للناس اللي ضعيفه واللي تحب تسمن. هذا مش مستانسين به برشا، لكن صحيح فما ناس هكا تحب تسمن لانها ضعف برشا مقلقها، خاصه فما برشا فتيات تحب شويه تدوير الوجه باش يحاولوا انه البدن نتاعهم يلقاو ان اكيليبر. فما ناس تقول لك ناكل برشا وما نسمنش بالكل. هذاك يرجع الميتابوليزم نتاعهم اللي هي عمليه الايض. الميتابوليزم هو شنو؟ وقت نبداو احنا اوروبو البدن يبدا يحرق، معناتها عمليه العضله نتاع القلب، الجهاز الهضمي، الجهاز التنفسي، الكلهم يخدموا دونك يستحقوا انرجي من البدن. وقت البدن يولي يحرق برشا، هذاك ينجم يكون عوامل وراثيه، ينجم يكون على خاطر معناتها انسان يكون عنده ضغط نفسي والا معناتها يتحرك ياسر، ينجم يكون في بلاصه سخونه ياسر. دونك هذوما كلهم يزيدوا في الميتابوليزم يخليوا البدن يحرق اكثر. دونك لهنا الناس هذوما اللي عندهم ميتابوليزم قوي برشا يلزمنا نقصوا شويه في الكتله العضليه على خاطر الميسكل يزيد في الميتابوليزم ويحسنوا الماكله نتاعهم. دونك كما قلنا معناتها يلزم الماكله نتاعهم تكون متوازنه. ونحب سورتو نقول اللي راهو اسهل برشا باش نضعفوا. يمكن الناس اللي يتفرجوا يقول لك صح عليهم يحبوا يزيدوا في الميزان، انا هاني نحب نضعف وما نجمتش. راهو بالعكس اسهل برشا باش نضعفوا وصعيب ياسر باش نسمنوا. معناتها نزيدوا في الميزان بشويه بشويه يلزمها برشا حكمه. الناس اللي كما قلنا اللي عندهم هذه الخصوصيه لانه معناتها الميتابوليزم نتاعهم بدنهم يحرق برشا. اي صحيح. شكرا لك مريم، يعطيك الصحه. موعدنا يجدد معك ان شاء الله نهار الاثنين الجاي، واحنا عندنا موعد يومي مع فقره التغذيه. من التغذيه باش نمشيو ونشوفوا مع بعضنا نغم بصوت الراحله ذكرى، ثم نواصل بقيه استضافاتنا لهذا الصباح.